الذين يذكرون الله ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا الذين ربنا
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وآتنا حياك الله. حلوة حلوة. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا. نعم. وكفر عنا
والتين والزيتون
أحسن تقويما